ال quality مالته كلش حلو، خصوصا للناس الرياضيين، عرفتوا؟ خامته ترى تخبل. منين لك جديات؟ هاي وكالة بيج بير. طبعا باع الشخص صاحب الوكالة عراقي. تصميم عراقي بس ال quality تركي. اللي هو ال coach مالك. بالضبط. okay، يعني اختصاصه. لا لا، اختصاص. فعلا يعني، بس يجنن، كلش حلو. دازلنا الالوان، شوفوا. ترى حلوات. كلش كلش كشخه. يعني احنا طالعين هيك طلعه سريعه، سالفة صيدلية على مزاج ومعوزين شنو كم شغله البيت، صح؟ بس يجنن. على فكرة والله يجنن. تدرين كشخه. تخبل. خامتها يعني اقوى من خامات عالميه. بوسي يا بوسه. ليش حلوة. الله، يلا بوسه بوسه. بوسيها. لا، ما تقبل. بوسه وتر الجميل. لا. انا بوسه وتر الجميل. لا. بقلبي. ليش ما تبوسيها؟ ليش ددا؟ تغار. تغار. دوده. شليفه شليفه، عبد الوجه الجميل، وين قراصتك؟ رحمة قنعتها بوحدة من القراصات الثانية، راد لها. أنا أقول لكم هاي ايش تسوين؟ حو، شلون يسوي الكلب؟ شلون يسوي الكلب ماما؟ شلون يسوي الكلب ناي؟ دنفش، حايرة بدنفش. شلون يسوي دنفش؟ هذا دنفش؟ لا، لازم بعد ما اسافر اني. قامت تتغلط بين بزون والكلب. هاي شنو بيدك؟ نم نم. بعيونه غمه قلبي واقول بعيد، بعيونه غمه قلبي واقول بعيد، بعيونه غمه ويا ليش دا استخدمه بدونكم؟ أنا مشتاقة لكم يا عسل. الإيف ما يفارقني بنات، هذا القلم السحري. مستعدة كل شيء ما أخلي ميك اب زين، أهم شيء عندي هذا القلم السحري اللي يجنن، ينطيني هم ترطيب وهم ينطيني لون حلو، عرفتوا؟ شوفوا، عندي اني اللونين، هو بثلاث الوان بس اني عندي اللونين. يجنن يجنن بنات. شوفوا هذا اللون الثاني مالته ايش قد حلو. لحقوا عليه لانه بلش يخلص، تمام؟ ما باقي منه الا القليل. هيش تحسوا شلون هذا السحري ماله مال قبل، اللي هم ينطيكم ترطيب عالي وهم ينطيكم لون يجنن ويبقى وياكم نهار كامل. اكلي، سولفي، قضي يومك مثل ما انت تحبين وتريدين، اللون ما راح يروح نهائيا. وان حبيتي تخففي، هاي الحركة العالمية اللي كنا نحب، شفتوا هاي الحركة اللي كل البنات يحبوها، الطبطبه، او شوفوا اللعبة الرومانسية مال بيتي. تفضل، شوفوا، يجنن، ينطيكم فد لون رهيب مايل للطبيعة حيل، وكأنه انت ما خاله شيء من قدرة الله. يعني تقدرين تغشين المقابل، تبينين روحك انه انت كلش كلش جميلة وشفايفك هي وردية. ولا تنسون استخدموه بالليل، بالليل بالليل تقعدون عندكم ترطيب عالي بالشفة وماكو اي تشققات نهائيا. مثل ما قلت لكم بلش يخلص، يعني لحقوا، لو تلحقون عليه لو لا. فراح اترك لكم اماكن المبيعات حتى تاخذون ايف وتدعوا لي. ايف لحياة عملية في عصر السرعة، لازم يكون ويانا ايف. احبكم يا قمر.